بس في كام نقطة كده ابتديهم بضربة الجزاء الكارثية، والله بما يرضي الله ان انا اشوف ضربة الجزاء في الاول قلت لا، ايده شكلها جنب جسمه في الاول خالص. لما بقى بشوف الاعادة وفي الفار وكده، لا ده الراجل، هو الراجل واقف باهمال يا علا، ومدرب الراجل ده انا هزعق له والله العظيم، واقف باهمال كده جوه ال 18، ايده وسعت، ايده راحت، ايده كبرت جسمه. قلت خلاص 100% ضربة جزاء، وبقيت شايل هم مين اللي قلبه جامد يخش يحط للاهلي ضربة جزاء في ماتش زي ده او في الوقت ده. ابص الاقي الراجل بقى اللي انا عليه كلام من اول الماتش تحسه. انا عمري ما شفت حكم بيزق الكابتن. كل كلامه مع تريزيجيه بزق في الصدر كده، كل كلامه مع اللعيبه بزق في الصدر. تريزيجيه في الشوط الاول رجب نبيل عامل عليه فاول على ال 18، واخده منيمه على الارض، قوم العب ما فيهاش حاجه. فمش هتكلم كتير على التحكيم، بس هي ضربه الجزاء دي بصراحه يعني ايه، انا ما كنتش كويس، انا ما كنتش احسن حاجه، انا ما كنتش فرقه وحشه، الفرقه دفاعيا وحشه وجا علينا مرتدات كان ممكن تموت الماتش. بس اديني بتاعي يعني، فاهم؟ دي بتاعتي اديها لي، ما انا وحش انا حلو، اديني بتاعي حتى لو الماتش 6-0 للسيراميكا يعني. اروح بقى على تعنت تراب في البدايه بمروان عطيه وديانج، اللي انا مش شايف لها اي مبرر. اسوأ اداء لمروان عطيه، اسوأ اداء لديانج، لما الاثنين بيلعبوا جنب بعض تلعب باتنين ستات، ما عندكش اللي بيعرف يزيد، ما عندكش اللي بيعرف ياخد الخطوه لقدام، ما عندكش اللي بيعرف يطلع الفرقه، ما عندكش اللي بيتحرك لقدام. عامه يعني فرقه الاهلي كلها كانت وحشه النهارده، كلها الواحد يعني لو ذكر اسم كلهم وحشين. امام مش موجود خالص، امام بطيء، امام في اخر 15 دقايق بيتحرك بعكاز في الملعب، بيسيب الكرة في نص الملعب ويطلع يزيد جوه ال 18، مع ان هو اللي بيبقى مطالب ان هو يطلع الفرقه بالكوره. يعني الموضوع صعب شويه على الاهلي. بس كنقط زمالك وبيراميدز هيخسروا نقط 100%. بس اللي انا خايف منه ان الاهلي ما يعرفش يحافظ على اللي باقي. الاهلي ما عندوش الجون اللي دخل فينا النهارده ده، كل غلطات الكرة حصلت فيه. الراجل استلم، قطعوا مننا كوره، نقلوا كام كوره في نص ملعبنا، الراجل استلم ولف، ما حدش ضغط عليه وشاط من بعيده. مصطفى راح ما وفقش فيها وعكست اتجاهها ودخلت. بس ده فرقه ما راحتش عليك، ها، ولما راحت عليك في اخر الماتش في مرتدات كان ممكن تموتك يعني. انا بقى بتكلم على فرقه هتهاجمك، فرقه زي بيراميدز، فرقه زي الزمالك، الفرقه دي هتهاجمك. احنا بقى اصلا دفاعيا وحشين، فعشان كده مش شايف ان الاهلي عنده اللي يخليه يحافظ على النقط اللي فاضله له في الماتشات اللي فاضله يعني. املي الوحيد يعني ان اللعيبه تسترجل وتلعب بروح الاهلي، تنسى المدرب، تنسى التشكيله، الناس تموت نفسها في الملعب. بس عشان فعلا من اول لاعب لاخر لاعب الجمهور غير راضي عنهم، الجمهور ما عندوش اي مانع ان اي لعيبه في الفرقه تمشي. فاتمنى ان اللي قلبه على النادي يلعب برجوله الخمس ماتشات اللي جايين، ويسيب النتيجه ده على الله.